وتخرج الشاعر عدنان السرودي المنصب لك والتحليل لك. تفضل. تسمو إلى العلياء كل تمجدي. فجر الخميس
كشاهد يوم الوقع، والشاهدون شهادة متأكدين أن المحاور في المعارك أدركت أن البنادق قد رمت في تفردهم، وقيادة الأعداء غرت وانحنت، أسطورة قد حطمت بمهند دحر العدو، فما تحقق رميه هيهات أن يرقى لذاك الأعدد. وسلاحنا جيش العروبة قاهر، جيش الأراضي في الوقع فلتنشد أهل الفداء، رجالها من أرضها مزجوا الدماء بضربها وبجلعته. ومثلث المصري يشهد أنه نعم الرماة وسيفهم لم يغمد، والناظرون إلى الكرامة أبهروا، فالشعب جيش صامت لم يرقد. وكذا النساء عيونهن تكحلت، فالنصر آت يا أميمة زبردي. أم الشهيد كأنها قد أنجبت، فرحت بذاك النصر لم تتنهدي، والصرح للشهداء عز شامخ يروي لقصة جيشنا المتجدد. جندينا المجهول باق في العلا، يا معلما يرنو لأشرف مقصدي. أكرم بقادتنا رموزا قد سموا فوق الثريا، نارهم لم تخمد. حييت يا بطل الكرامة ما اعتلى صوت ينادي للصلاة بمسجدي. بطل الفراسة يا حسين مليكها، أنت الكرامة عسكري المشهد، قد كنت في كل المواقف فارسا، تسقي الجنود روائعا متقلب، ودروعنا يوم النزال تسابقت، قبضت على الأعداء قبضة شدد. ومدافع كالشهب ترمي نارا، قد أرعبت ذاك العدو المعتدي، وسواعد الأبطال سمرة دمها قد أعددت في زنادها المترقب. فأذاقت الأعداء طعم رصاصها، صداقة من يومها لا تعتدي. ومحاربون الأقدمون توسطوا، هم في القلوب منارة للمقتدي، شهداؤنا الأبرار طاب سماؤهم، فهم الكرام بصحبة الفجر الندي. والذاكرون وعيدها لا ينتهي، كالشمس تشرق في بطاح المربد، والراية البيضاء فوق ربوعنا، والتاج ملك جباهنا كالفرقد. آذار يا شهر الكرامة والشدا، فلأنت شهر النصر نفحة سجدي، والنصر غنى للشهادة عازفا لحن الخدود لفارس متجلد. ومليكنا نعم المليك رجاله، أسد تباري في الوغى بتعددي، هم هكذا جند الكرامة سطروا سترا يؤرخ للزمان الأبعد. هذا هو الأردن فخر عروبة، وطن العدالة، وطن العدالة والسماحة فاقتدي. ورسالة الأردن أشرق نورها، تروي حقيقة ديننا لم تجحدي. وإلى الكرامة والدماء سلامنا، وتحية ملء الفؤاد الأجود. وإليك يا ملك البلاد دعاؤنا، مسك يطالع عنبرا بزبرجدي. أسكى الصلاة لسيدي ورسولنا جد المليك.